يعني كنت مضطر تدفع فاتورة الأرجيلة والعصير تبع نرمين، يعني روحت كل البخشيش اللي أخذته اليوم. يعني ما شفتي؟ ما شفتي لرايد شلون كان عم يحاول يطبقها؟ ايه، وأنت خايف يطبقها؟ ايه طبقها، بعدين نحن شو بدنا فيهم؟ أنت ليه لا تقطع بنصيبها؟ نصيب؟ عن أنو نصيب عم تحكيه؟ رايد هاد تبع تسلاية مو تبع حب وزواج. ايه ويصطفلوا، نحن شو بدنا فيهم؟ هلا شيلينا من موضوعهم وخلينا بالمهم. فتحتي امك بالموضوع؟ هلا بابا قاعد مع ماما بالصالون وانا خجلانه احكي قدامه. طيب يعني امتى بدك تفاتحيها؟ شوف هلا بابا بكره نازل يبارك لرفيقه لانه فتح كافيه هون عنا بالحاره، ووقتها بستغل الفرصه وبحكي مع ماما. طيب اذا صح لك اليوم فاتحيها، ايه؟ ايه تكرم عينك. Bye. Okay bye حبيبي.